هو سيادتك بتعرف انت وزملاتك ان بكره حر برد درجه حراره كام؟ بتحذروا الناس على اساس ايه؟ بس احكي لي الآلية دي. هي حضرتك علم التنبؤات او علم الارصاد الجويه بصفه عامه بيعتمد على حاجتين رئيسيين. اهم حاجه تجميع بيانات. لازم اكون عارف البيانات اللي موجوده في محطات الارصاد الجويه في جمهوريه مصر العربيه وفي الدول المجاوره، اخبار محطات الرصد رصد ايه. انت عندك كل الريبورتات دي؟ طبعا. طيب انا عندي كم محطه في مصر؟ احنا في مصر فيها حوالي 120 محطه. 120 محطه 120 رصد محطه رصد بالظبط. جميل. 120 محطه رصد. محطات الرصد دي ماشيه بنظام. يعني ايه ماشيه بنظام؟ بياناتها بتتاخد على راس كل ساعه، وبيتم تبادل البيانات بين مصر وبين دول شمال كل نص الكره الشمالي كله على توقيت محدد محدداه المنظمه العالميه للارصاد الجويه. مش فاهم يعني كل إيه؟ الناس بتلتقي على راس الساعه؟ كل الناس بتاخد رصده من كل المحطات في نص الكره الشمالي كله على راس الساعه. تبدا البيانات تتبادل بين الدول دي وبعضها وفقا لتوقيتات معينه في اليوم محددها المنظمه العالميه للارصاد الجويه. كويس قوي. تبادل البيانات ده مهم جدا، لان احنا طبعا عارفين الغلاف الجوي مفتوح على بعضه ومفيش حدود سياسيه بين الدول وبعضها، فمهما كانت المشاكل بين الدول السياسيه مالناش دعوه احنا بيها. بنتبادل مع بعض معلومات عشان حركه الطيران اللي موجوده في كل حته، عشان الكتل الهوائيه اللي بتاثر على كل دوله بتبقى قادمه من دوله مجاوره، فنبقى عارفين الظواهر الجويه والكتل الهوائيه اللي موجوده في الدول المجاوره الظواهر الجويه كانت مصاحب ليها ايه، عشان لما تدخل عندي الكتله الهوائيه دي هتأثر بنفس الظواهر الجوية ولا مش هتأثر بالظواهر الجوية. يبقى أنا عندي محطات رصد عندي، وبعد كده رصد الكتل الهوائية وتبادل المعلومات عشان أبدأ أتنبأ بالكتلة الهوائية اللي جاية دي هتعمل عندي إيه. كويس قوي. يعني الخبيرة الأرصاد أو الخبيرة ديت كل ده عندها على رأس الساعة. كل ده عندها على رأس الساعة. بيتم رصد أو تجميع المحطات بتاعتنا هنا في الجزء اللي وريته لحضرتك من شوية. بعد كده بيتم إرسال هذه البيانات للمتنبئ الجوي اللي موجود هنا، يبدا يوقعها على خرائط. الخرائط دي تبدا تتحلل. الخرائط دي طبعا التنبؤ بتاعها ما بيزيدش عن 24 ساعه، انما مع التطوير اللي احنا بنعمله طبعا وعاملينه بقالنا فتره، وما زلنا طبعا بنواكب اي تطوير في من الدول اللي طبعا متقدمه في علم الارصاد، بدانا نخش على النماذج العدديه اللي احنا شفناها من شويه. النماذج العدديه دي بتبدا بقى مع الكتل الهوائيه اللي بتتغير، بنبدا نعرف اكتر من يوم. نوصل دلوقتي في الدقه ل6 ايام قادمه بنسبه توقع تتجاوز ال 95%. 95% توقعات، نسبة توقعات، صحة توقعات. 6 أيام على 6 أيام. 6 أيام. بعد كده يعني النهارده الخميس تقدر تتوقع للخميس اللي جاي لغاية يوم الثلاث. لحد يوم الثلاث. طب أنت توقعك للجمعة إيه؟ توقعنا للجمعة طبعا إن الكتلة الهوائية اللي بتأثر علينا الفترة اللي فاتت دي واللي عملت موجة شديدة الحرارة هتتغير. هتتكسر علينا تبدأ الموجة دي تنكسر وتخش علينا كتلة هوائية مختلفة خالص. يعني هتنكسر الموجة الحارة اللي سادت الأسبوع الماضي ده من غدا الجمعة. من غدا الجمعة. ليه؟ كويس. ليه؟ نتيجة تغير الكتلة الهوائية. الفترة اللي فاتت كانت الكتلة الهوائية اللي بتأثر علينا يا إما جاية من الجزيرة العربية، طبعا المنطقة هناك مرتفعة في درجة حرارتها، أو جاية من شرق ليبيا، وده اللي احنا شفناه. شرق ليبيا ده كان النهارده الخميس وامبارح. امبارح كان امبارح الخميس والأربع كانوا من شرق ليبيا. من شرق ليبيا. وقبلها كان من الجزيره. قبلها كان من الجزيره العربيه، عشان كده الموجه كانت مستمره طويله شويه. بس انا كنت دايما اتخيل لما يبقى في حر اقول ده المنخفض الهندي. المنخفض الهندي ده لسه امتداده وما تاثرناش بيه الا في فصل الصيف. هنبدا في فصل الصيف يعني ان شاء الله. فصل الصيف يحكمه النص الثاني من شهر 6 يحكمه المنخفض الهندي. منخفض الهند الموسمي ده بتبقى الكتله الهوائيه السائده على جمهوريه مصر العربيه في فصل الصيف. بتقديراتك فصل الصيف السنه دي هيتراوح الحراره بينه، هل هنصل لمرحله السخونه بتاع الاسبوع ده ولا هيبقى اقل؟ هي حضرتك فصل الصيف بيختلف عن فصل الربيع في ايه؟ درجات الحراره اللي بتتسجل المرتفعه بشكل كبير بتتسجل في فصل الربيع مش في فصل الصيف. يعني على عكس المعدلات، على عكس المتوقع، يعني على عكس الناس فاهماه. الربيع في مصر اكثر سخونه من الصيف. اكثر سخونه، اعلى درجه حراره كل سنه بتتسجل في مصر بتكون في فصل الربيع مش في فصل الصيف. في الشهر ايه بقى؟ بتوصل اعلى درجه حراره السنه اللي فاتت على جمهوريه مصر العربيه كانت على القاهره كانت 43 درجه مئويه. امتى؟ ده كان في شهر النص الثاني من شهر 4. النص الثاني من ابريل. من ابريل.